وثائق باندورا تزيح الستار وتفضح شخصيات بارزة في العالم. تهرب ضريبي يحرج البعض، من بينهم أيقونة جيل التسعينيات عارضة الأزياء الألمانية كلوديا شيفر. فمن هي؟ وماذا تخبئ وراء جمالها؟ إليك التفاصيل. ولدت كلوديا شيفر في 24 من أغسطس من عام 1970 في مدينة دولسدورف، وتحديدا في بلدة راينبيرغ الألمانية، لأب يدعى هاينز شيفر كان يعمل كمحام، وأم تدعى غودرون شيفر. نشأت كلوديا مع شقيقين آخرين وأخت في عائلة ثرية ومترابطة أسريا. كما اتسمت كلوديا بالخجل في مراهقتها، وكانت تعاني كثيرا من طولها ونحافة جسدها، حتى أن زملائها في المدرسة كانوا يسخرون من مشيتها وطول ساقيها ويشبهونها بمشية البطة، فلم تكن تتخيل أن مشية البطة تلك ستقودها إلى عالم النجومية وستكون مفتاحها في دخول أبواب الشهرة. فقد حلمت شيفر منذ طفولتها بأن تصبح محامية كوالدها، لكن القدر كانت له كلمة أخرى. فأثناء تواجدها في إحدى الملاهي الليلية في مدينة دولسدورف وهي ابنة 17، اكتشفها أحد مندوبي دور الأزياء، ووجه إليها دعوة إلى باريس لإجراء اختبار عمل هناك والعمل لاحقا في عرض الأزياء. كانت كلوديا متأكدة من أنهم سيجرون لها الاختبار ويرفضونها حالا، ولكن الواقع كان عكس ذلك. فكان الشبه بينها وبين بريجيت باردو مشجع لدى مصممي الأزياء للعمل معها، لتبدأ مسيرتها نحو الشهرة، وتبدأ عدسات الكاميرا تلتقط الصور الكثيرة لكلوديا، ما جعلها تصبح الوجه الأشهر في عالم الأزياء والعارضة الأعلى أجرا على الإطلاق. فقد بلغ دخلها في التسعينيات 10 ملايين دولار سنويا، وكانت دور الأزياء تتسابق للعمل معها، حتى أن كارل لاجرفيلد مصمم الماركة العالمية شانيل جعلها الوجه الأساسي في العلامة، ما زاد من شهرتها أكثر. كما عملت مع العديد من العلامات رفيعة المستوى مثل فيرزاتشي وفالنتينو وغيس، وأصبحت من مجموعة السوبر موديلز الأصلية. ووضعت صور كلوديا على أغلفة المجلات، ودخلت مجموعة جينيس كأكثر عارضة توضع صورها كغلاف، فقد بلغت 1000 صورة أو أكثر، من بينها المجلة البريطانية فوغ ومجلة التايم، ودخلت في قائمة مجلة رولينج ستون لأجمل 10 نساء في العالم. ساعد عرض الأزياء كلوديا في التغلب على خجلها، فتقول: كان ينتهي الأمر عندما أضع المكياج وأؤدي دوري كما يجب. كما صرحت في إحدى المرات أن جهازا أمنيا كان يحرس ملابسها الداخلية أثناء عرضها للأزياء، لأنها كانت تتعرض للسرقة باستمرار. وشاركت شيفر في عدة أدوار سينمائية، بينها أدوار ثانوية وبعضها أدوار رئيسية، لكنها لم تنجح جميعها، ما جعل كلوديا تبتعد عن هذا المجال، وأكملت مسيرتها كعارضة حتى بلغت 40 عاما، وهو سن التقاعد. أما عن حياة كلوديا الشخصية، ففي 23 من عمرها وقعت بغرام الساحر ونجم ألعاب الخفة ديفيد كوبرفيلد، ليتقدم ديفيد في عام 1994 لخطبة كلوديا ويتزوجا، لكن زواجهما لم يدم طويلا، فبعد 3 أعوام أعلن الثنائي انفصالهما. وفي عام 2002 تزوجت للمرة الثانية من المخرج السينمائي ماثيو فون، ورزق ب3 أبناء، هم كاسبر وكليمنتين وكوزيما. وبعيدا عن عرض الأزياء، لم تكتفي كلوديا بهذا المجال فقط، فقد راحت لإنشاء مشاريع تجارية أخرى، وافتتحت سلسلة مطاعم بالمشاركة مع نعومي كامبل وإيلي ماكفيرسون، وأسموها فاشون كافيه. لكن المشروع فشل بسبب نقص رأس المال آنذاك، ولم تعاود شيفر استثمار أموالها بهذا المجال، فقد اتجهت هذه المرة في إطلاق مجموعة أزياء خاصة من تصميمها مصنوعة من الكشمير. كما صممت إطارات لنظارات الشركة الألمانية رودنستوك، بالإضافة للترويج لمشاريع استثمارية عدة. ومن الحقائق المثيرة للجدل عن كلوديا أنها صرحت في إحدى المقابلات التلفزيونية أن ثريا عربيا عرض عليها أن يستأجرها للعشاء مقابل 1,000,000 جنيه استرليني، أي ما يساوي 1,600,000 دولار، لكنها رفضت عرضه، فيما قبلته عارضة أزياء أخرى. تقدر ثروة كلوديا شيفر ب60 مليون دولار،
وتقطن بقصر كولهام هول في سوفولك شرق إنجلترا، وهو قصر تاريخي يعود للقرن السادس عشر وتبلغ قيمته 5 ملايين دولار. نجا في عام 2014 من حريق نشب فيه تم إخماده لاحقا. كما كشفت وثائق باندورا مؤخرا امتلاكها لعدة أصول بمبالغ مالية كبيرة وتهربا من الدفع الضريبي هي والمغنية الكولومبية شاكيرا، فيما تبقى كلوديا وشاكيرا الأقل ضررا مقارنة بقادة بارزين لحق ذكر أسمائهم في الوثائق تبريرات عدة من قبلهم خوفا من ملفات قد تفتح في قادم الأيام وتكشف ما قد خفي.